بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على آدم صفوة الله من خليفته. السلام على شيث ولي الله وخيرته. السلام على إدريس القائم لله بحجته. السلام على نوح المجاب في دعوته. السلام على هود الممدود من الله بمعونته. السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته. السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته. السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته. السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته. السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته. السلام على يوسف الذي نجاه الله من الحب بعظمته. السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته. السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته. السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزتي. السلام على أيوب الذي شفاه الله من علتي. السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدتي. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. السلام على آدم صفوة الله من خليفته. السلام على شيث ولي الله وخيرته. السلام على إدريس القائم لله بحجته. السلام على نوح المجاب في دعوته. السلام على هود الممدود من الله بمعونته. السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته. السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته.
السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته. السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته. السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته. السلام على يوسف الذي نجاه الله من الحب بعظمته. السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته. السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته. السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزتي. السلام على أيوب الذي شفاه الله من علتي. السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدتي. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. السلام على آدم صفوة الله من خليفته. السلام على شيث ولي الله وخيرته. السلام على إدريس القائم لله بحجته. السلام على نوح المجاب في دعوته. السلام على هود الممدود من الله بمعونته. السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته. السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته. السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته. السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته. السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته. السلام على يوسف الذي نجاه الله من الحب بعظمته.
السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته. السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته. السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزتي. السلام على أيوب الذي شفاه الله من علتي. السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدتي. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي.